السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم التلاميذ الأعزاء. فوالا دونك غادي نكمل السلسلة. درت لكم فيديو فيه استدراكية 2014، دابا عندي العادية 2015. هذا كرة القدم هذه ديال الجولف. الجولف واحد السيد ضرب كرة من النقطة أو خصها تطيح في النقطة تي. هاد الحفيرة هي اللي كاينة هنايا. دونك تنلقاو المعطيات. يتكون أحد مدارات ملعب الغولف من 3 أجزاء: أو بي أفقي هذا مائل بزاوية ألفا، ثم بي ستة أفقي به حفرة تي يبعد عن النقطة بي بالمسافة 2.1 متر. نهمل تأثير الهواء أبعاد كرة الجولف من طبيعة الحال. ثم تتم الدراسة في معلم أو إس جي اللي كاين هنايا، هو أو إس جي صافي. عند تي زيرو تم إرسال كرة الجولف من النقطة أو نحو المركز تي للحفرة بسرعة بدئية 10. تكون زاوية تيتا كتساوي 45 مع المحور الأفقي. بتطبيق قانون نيوتن أوجد المعادلتين الزمنيتين إكس دو تي و إكغيك دو تي للكرة. هاد السؤال ماغاديش نطول فيه الهضرة لأن يلاه درناه قبيلة، ولا يلاه درنا في التمرين ديال 2014. ماغاديش نبقاو تنعاودو نفس الهضرة. قلنا غادي نلقاو إكس دو تي تيساوي ليا هي في زيرو كوسينوس ألفا تي. إكس زيرو مكاينش، نديرو حنا زائد إكس زيرو ماشي مشكل. باعتبار القوى وداك الشيء تعاودنا في السؤال. إكغيك دو تي غنلقاو ناقص 1/2 جي تي أو كاري. علاش ناقص؟ حيت جي نازلة لتحت، هاهي بحال هادشي. زائد توا في زيرو سينوس ألفا تي زائد إكغيك زيرو حسب الشروط البدئية. حسب الشروط إكس زيرو تساوي زيرو، إكغيك زيرو تساوي زيرو. المهم متبقاوش تعاودو التمارين اللي كيتعاودو، هادشي تعاودو بتحفظوه وتعقلو عليه. وبالتالي تنلقاو حنا نمشيو للمهم عندنا. إكس دو تي هي في زيرو كوسينوس ألفا تي. إكغيك دو تي حتى نتا ملي كتخدم التمارين متبقاش تعاود نفس الحاجة اللي كتعرفها، لأنك متتعلمش تبقاي بلاصتك فوا تي. دونك حنا لقينا المعادلات الزمنية هما هادو، هاهما أوجد المعادلتين الزمنيتين إكس غي و إكغيك دو تي. باش نجبدو قلنا المعادلات المسار تنديرو إقصاء الزمن. من هنا عاوتاني ملي غنديرو إقصاء الزمن غنجبدو هادي المعادلة رقم 1، هادي معادلة 2. المعادلة رقم 1 بتعطيني تي شكون هي إكس مقسومة على في زيرو كوس ألفا. نعوضوها هنا غادي نلقاو إكريك ناقص 1/2 جي إكس أو كاري على في زيرو أو كاري كوس تيتا. هنايا غنديرو تيتا عفوا حيت عطاونا تيتا كوس تيتا أو كاري بلوس إكس طونجونت تيتا. قلت لكم ملي كيعطيكم جميع المعطيات، عطاوكم في زيرو هي 10، تيتا 45، جي هي 10، من الأحسن ديروا تطبيق العددي باش تسهلوا لكم نتوما الحساب. فهمنا؟ حيت اللي كتسهل عليك الحساب راه مزيان. دونك إكغيك غادي نلقاوه هو ناقص 0.1 إكس أو كاري زائد إكس طونجونت 45 هي 1، لأن السينوس تاع 45 هو جذر 2/2، والكوس تا هو جذر 2/2، وبيعطيني هي 1. دونك هادي هي معادلات المسار. ياه. السؤال رقم 3. ستيل واقيلا مشى. حدد إكس إس قمة أفصول المسار. دابا الكرة غادي دوز واحد قمة المسار في الفوق. فهمنا؟ اش كنعرفو حنايا؟ بأن عند قمة المسار اللي هو هذا هو هنا، هاد هو اس، السرعة كتكون أفقية. يعني السرعة كتكون أفقية وكتكون في اس ديال إكغيك تتساوي زيرو. في هاد البلاصة في اس ديال إكغيك كتساوي ليا زيرو. شكون هي في اس؟ هي ناقص جي تي، حيت هي منين جبنا هاد هاد المعادلة، زائد اش في زيرو سينوس ديال تيتا. هادي تي اس. من هنا غادي نجبدو تي اس. شكون هي؟ ما هي في زيرو سينوس تيتا مقسومة على جي. فين غادي نديو دابا هادي؟ نعوض. ها هو تي اس في المعادلة الزمنية إكس دو تي اللي هي هادي. دونك غادي نلقاو إلا عوضنا تمايا
لدينا بأن تي اس قلنا اش كتساوي ليا، قلنا تي اس هي في زيرو، هي في زيرو سينوس تيتا مقسوم على جي، و اكس دو تي هو في زيرو اش في زيرو كوس تيتا، في زيرو كوسينوس تيتا فوا تي. دوك نعوضو هنايا بيعطيكم في زيرو كوس تيتا مضروبة في في زيرو سينوس تيتا على جي، بيعطيكم هي في زيرو او كاري كوس كوس تيتا في سينوس تيتا مقسومة على جي، هادي هي اكس اس. صافي هذا هو اكس اس. هنا غندير واحد العملية الرياضية، غنضرب في جوج ونقسم على جوج. علاش؟ لأن تذكير، ها هو تذكير أن اثنان سينوس تيتا كوس تيتا هو سينوس ديال اثنان تيتا. دوك عندي جوج في هادي، نعوضها بهاد القضية وغادي نلقاو بأن اكس اس تيساوي ليا في زيرو او كاري سينوس تاع اثنان تيتا مقسومة على اثنان جي. ملي غادي نعوضو إلا بدينا نحسب، عندكم تيتا عندكم في زوج تلقاو فيه 5 متر تقريبا. اكس اس حدد القيمة ديالو هي 5 متر. تفهمنا؟ دونك عوضنا بطريقة عادية. السؤال رقم 4 هنا من الأحسن كما قلت لكم ديروا تطبيق عددي في معادلة ديال المسار باش التتمة تجيكم سهلة. دونك السؤال 4 نخدمو معادلة المسار. تحقق من أن الكرة تمر من النقطة تي مركز الحفرة. بينا نشوفو الكرة واش فعلا كدوز ليا من اش، من هذيك الحفرة. دوك هنا باش نعرفو هادشي عندي المعادلة الزمنية ولا معادلة المسار هي إكغيك تيساوي ناقص، ها هو ناقص 0.1 إكس أو كاري زائد إكس. باش دوز الكرة من هاد الحفرة خصني ناخد هاد المسافة كلها من أو حتى لتي، أو تي هاد المسافة كلها هي إكس ديال تي. ملي غنسقط هادي هنايا هاد المسافة هي إكس تي. اش كيساوي إكس تي؟ هو إكس تي تيساوي ليا أو تي. غنحسب هاد المسافة كلها ونعوضها في معادلة المسار ونلقاها كتساوي إكغيك تي. شكون هو إكغيك تي؟ ها هو هي هادشي اللي كاين هنا. شكون هو إكغيك تي؟ هو هادي، ها هو. وهذا بنحسبو ديجا عندي انا ا بي عطاوها ليا، ها هي، وعندي الزاوية الفا. صافي. دونك اكس تي كيساوي هي او تي، ها هي او تي. هنا تاني شكون هي هاد او تي؟ ندير علاقة شاد، هي او ا زائد ندير هنا بي بريم لأن الإسقاط ديال بي زائد بي بريم زائد بي بريم فوا تي، بي بريم تي عفوا. دونك غنلقاو بأن إكس تي شكون هي أو هي عطاوها ليا فيها شحال؟ 2.2 زائد شكون هي بي بريم؟ عندي الزاوية ألفا، عندي بي نخدمو كوسينوس، دونك هي بي كوسينوس ديال ألفا زائد بي بريم تي ولا بي تي هي عطاوها ليا هي 2.1 متر. دوك غنلقاو بأن إكس دو تي ملي غتحسبوه كله في الآخر غادي نلقاو هي 1.63 متر. عندكم بي هو فيه 4 متر، ألفا فيها 24 متحسبوهاش، حنا لقينا إكس. واش غندير هنا؟ لنحسب، هو لنحسب إكغيك دو تي، ولكن منين؟ انطلاقا من معادلة المسار. هيا عندي معادلة المسار، فهمنا؟ دونك هاد معادلة المسار غادي نعوض إكغيك دو تي اش بيساوي لي ناقص 0.1 إكس تي أو كاري زائد إكس تي. غادي نحسب هذا شحال بيعطيني في الجواب ديالو. هذا إلا حسبناه إكس دو تي خصنا نعوضو وغادي نلقاو تقريبا 1.63 متر. هادي حسبناها. من بعد اش بندير؟ غادي نقلب انا فعلا على إكغيك دو تي. شكون هو إكغيك دو تي من هنايا؟ هو هاد الارتفاع هو اش بي بريم. اش كيساوي بي بريم؟ الا بغيت هاد الارتفاع غنخدم هو السينوس. شكون هو السينوس؟ هي المقابل على الوتر. دونك غنخدم هي بي مضروبة في السينوس ديال الفا. شكون هي بي؟ شحال فيها؟ فيها 4 متر مضروبة في السينوس ديال
24 هو عندي 24 حيت ألفا. هذا إلا حسبتوه بيلقى 1.63 متر. وبالتالي راه الكرة إذن الكرة تمر من اش بغاو هما من النقطة تي مركز الحفرة. فهمنا اش درنا؟ نعاود نشرح لكم اش درنا. هزينا عبرنا هاد المسافة كلها سميتها اكس تي، غير هادي مقسمة فيها او ا زائد ا بي بريم زائد بي بريم تي. عوضناها في معادلة المسار لقينا هاد القيمة هي 1.63. من بعد بغيت نتأكد من هاد إكريك تي واش فعلا هي هاديك نيت. اش درت؟ شفت غير الشكل، هاد الارتفاع هو هذا، هو بي بريم. عندي ا بي عندي الفا، درت السينوس لقيت 1.63. اذا راهما مقادين. وبالتالي هاد القذيفة تدوز ليا ولا الكرة كدوز ليا من اش؟ من المركز ديال الحفرة. الجزء الثاني ديال هاد 2015 عطاوهم النواس، راه ما عندكمش نتوما النواس. يلا الله يسر الامور والسلام عليكم.